بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الصف الخامس الابتدائي، تعالى النهاردة إن شاء الله نقفل بقى الوحدة الخامسة عشان يبقى اتفضل لنا وحدة هناخدها كلها الحصة الجاية على بعضها بإذن الله. المفهوم التاني كامل اللي هو 3 دروس: استخدام الخوارزمية المعيارية في القسمة، والتحقق من عملية القسمة باستخدام الضرب، والمسائل الكلامية. كده هو عمل زي الضرب. الوحدة اللي فاتت كانت ضرب، كانت 7 دروس. استخدم نموذج مساحة المستطيل، استخدم الضرب بالتجزئة، استخدم التقدير، ده كان المفهوم الأول زيه زي المفهوم الأول في القسمة. وبعدين خدنا المفهوم التاني اهو، الخوارزمية المعيارية في الضرب، هنا الخوارزمية المعيارية في القسمة. التحقق من عملية القسمة باستخدام عملية الضرب، وكان هناك في مسائل كلامية وهنا في مسائل كلامية. ايه الخوارزمية المعيارية للقسمة؟ نفتح كتاب المدرسة هتلاقي المفهوم التاني القسمة على عدد مكون من رقمين، كان هناك الضرب فيه عدد مكون من رقمين. طيب هنا هو عايز يعلمك القسمة، هنا هو الراجل عايز يعلمك القسمة ازاي اقسم رقم على رقم من غير بقى ايه نموذج مساحة المستطيل ان انا اقسم الرقم نفسه او التجزئة. الاتنين كان بيعتمدوا ان انا بقسم الرقم الكبير لعدة ارقام، رقم في الاحاد او في العشرات او في المئات او في الالاف، وابدأ اقسم كل رقم من دول على الرقم التاني. هنا هقسم الرقمين على بعض ازاي؟ بسم الله. بصوا معايا كده حضرات، لو جه قال لحضرتك مثلا يعني اي مثال، انا هقسم على عدد مكون من رقمين، تمام؟ فمثلا هاخد 1000. تعالى ناخد اي مثال، مثلا تعالى ناخد ده 8858 على 43. 8858 على 43. 8853 على 43. دلوقتي انا عايز اقسم ده على ده، وبعد ما اقسم عايز اتأكد ان حلي صح. ده درس 5 و6 مع بعض، ان انا اتحقق من عملية القسمة باستخدام عملية الضرب. قال لي والله هو اللي انت بتقسم عليه دول كام رقم؟ خلي بالك معايا كده واحدة واحدة. قال لي رقمين، يبقى هتاخد من هنا رقمين. لازم الرقم اللي اخده من هنا يبقى اكبر من الرقم اللي باخده من هنا، عشان كده انا ما خدتش 8 لوحدها، انا خدت 88. طب افرض كانت ال 88 دول 22، كان هيبقى الرقم ده اقل من ده، فكنت هستعين برقم ثالث. لكن الحمد لله ان انا خدت رقمين هقسمهم على رقمين، والرقمين دول اكبر من ده. في مشكلة؟ اكيد كلنا عارفين ازاي نفرق مين الكبير ومين الصغير. طيب الخطوة الثانية، عايز اعرف كام في 43 يديني 88. كام في 43 يديني 88؟ المفروض ان انا هبقى ايه؟ استخدم مضاعفات الرقم 43، يعني اضرب 43 في 1، 43 في 2، 43 في 3، لغاية ما اوصل لرقم قريب من فين؟ من ال 88، ويكون اقل منه. حلو. طيب لو انا عايز اوصل على طول للرقم ده، بدل ما اقعد ايه اقول والله المفروض ان انا هعمل كالاتي: 43 في 1 ب 43، 43 في 2، 2 في 3 ب 6، 2 في 4 ب 8، 43 في 3، 3 في 3 ب 9، 3 في 4 ب 12. اقف ليه؟ لان الرقم ده اكبر من 88، يبقى اخد اللي قبله. هو ده الطريقة اللي موجودة في كتاب سلاح التلميذ وفي كتاب الأضواء وفي كتاب المدرسة، ان انت بتستخدم مضاعفات الرقم اللي بتقسم عليه اللي هو 43 لغاية ما توصل لرقم اما يكون هو ده نفسه او اقل منه على طول. فانت لما تلاقي الرقم في الضرب طلع اكبر من ده، بتاخد اللي قبل منه على طول اللي هو 43 في 2 ب 86. او ان انت بتمسك الرقم الاخير هنا اللي هو 8، والرقم الاخير اللي هنا اللي هو 4. 8 على 4 فيها الاثنين، فبتضرب 2 في 43 ب 86 وتحط الاثنين. ده شغال وده شغال. حلو ماشي. بعد كده هو 2 في 43 طلعت بكام؟ ب 86. تحط ال 86 تحت اهي وتطرح. 8 ناقص 6 2،
8 ناقص 8 صفر. هل الاتنين دي ينفع اقسمها على 43؟ لا، لانها صغيرة، فهستعين بالخمسة. هنزل 5. الرقم اللي انت نزلته ده، خلي بالك معايا، انا نزلت رقم، على طول لازم احط رقم هنا اللي هو حاصل اسم ده على ده. الحق يا مستر، ايه ده؟ 25 اقل من 43 وانت بتقولي لازم احط رقم هنا. طبعا، لما خدت 88 قسمتها على 43 لازم احط رقم فوق. لما خدت 5 نزلتها تحت هنا بقت 25، جيت اقسمها على 43 ما ينفعش لان الرقم ده اقل، احط مكانه صفر. ودي مهمة قوي، دي اللي بتغلط الطلبة كلها في الاسم. تمام. وهستعين بالتلاتة بقى، انزلها بقى ايه؟ 3 ارقام اهو، 253 على 43. يبقى انا لازم اكون الرقم اللي هنا ده مضاعفاته شغالة هنا. اضرب 43، طبعا ضربتها في 1 وفي 2 وفي 3، هضربها في 4. 4 في 3 ب 12، 2 ومعايا الواحد، 4 في 4 ب 16، 1 17. انا عايز اوصل لمين؟ ل 253. طيب 43 في 5، 5 في 3 ب 15، 5 ومعايا الواحد، 5 في 24، 1 21. 43 في 6، 3 في 6 ب 18، 8 ومعانا الواحد، 4 في 6 ب 24، 1 25. الحق، ده الرقم ده اكبر من ده، يبقى هتاخد اللي قبله. يبقى 43 في كام؟ في 5. يبقى احط هنا 5. 5 في 43 ب 215، هحط ال 215 هنا. اطرح 13 ناقص 5 8، و5 تبقى 4 ناقص 1 3، يبقى 38. ده الباقي، باقي القسم. يبقى انا كده عملت عملية قسم باستخدام الخوارزمية المعيارية. تمام يا حضرات؟ طيب، دي كده اسمها عملية ايه؟ عملية قسمة باستخدام الخوارزمية المعيارية. ايه اللي بيتم؟ اللي بيتم ان انا بمسك الارقام اللي هنا، ابدأ اقسمها على الرقم ده لغاية ما اوصل لرقم فوق اسمه خارج القسمة 205، ورقم تحت اسمه 38 اللي هو باقي القسمة. ممكن يبقى 0 وممكن يبقى اي رقم، المهم يبقى اقل من ايه؟ من 43. ده اسمه القسمة المعيارية. طب اتحقق ازاي ان حل صح؟ تاخد الرقم اللي فوق ده تضربه في مين؟ في 43 اللي هو 205 في 43. تمسك التلاتة، 3 في 5 ب15، 5 ومعانا الواحد، 3 في 0 ب0، وواحد هو الواحد، 3 في 2 ب6. تمسك الأربعة تضربها في الرقم ده برضو، هتحط في الأول 0 لأن الأربعة في العشرات. 4 في 5 ب20، 0 ومعايا الاتنين، 4 في 0 ب0 والاتنين هي الاتنين، 4 في 2 ب8. وتجمع 5 و0 5، 1 و0 1، 2 و6 8، وادي 8. قال لي في 38 باقي، تضيف ال 38 الباقي. 5 و8 13، 3 ومعانا الواحد، 1 و3 4 1 5، وال 88 ينزلوا لأن مفيش حاجة تحتهم. يبقى ادي الرقم اهو، ادي الرقم اهو. يبقى انا حلي ايه؟ صح. ده الدرسين على بعض اللي هو الخوارزمية المعيارية، القسمة باستخدام الخوارزمية المعيارية، والتحقق من ناتج عملية القسمة باستخدام عملية الضرب. يبقى احنا لازم نمرن نفسنا، لازم ابن حضرتك وهو قاعد دلوقتي نحل 10 تمارين بنفس هذه الطريقة، وحل صح ماشي، حل غلط ماشي، لغاية ما يتعود عليهم. طب تعال نشوف هنا. 5740 على 28، 5740 على 28. بسم الله. 5740 على 28. شايف انا بسيب مكان ازاي؟ خلاص يا مستر، انا اتعودت ان انا همسك الاول الرقم ده وانا عايزه على جنب كده. تعالى لي حبيبي. 1 في 28 ب 28، 2 في 28، 2 في 8 ب 16، 6 ومعايا الواحد، 2 في 2 ب 4، 1 5، 3 في 28،
3 في 8 ب24، 4 ومعانا الاتنين، 3 في 2 ب6 و1 7، 4 في 28، 4 في 8 ب32، 2 ومعانا ال3، 4 في 2 ب8 و3 11، وهكذا. يبقى لازم اكون ايه معايا ايه ده اللي هو ايه مضاعفات الرقم ده. وبعدين دول رقمين، يبقى هعوز رقمين من هنا. عايز اقسم ده على ده. ابص هنا مين قريب؟ اهو. ليه ما خدتش اللي بعده؟ لان 74 اكبر من ده. انا عايز اللي قبله بقى اللي هو 56 اللي هو 2 في 28. يبقى احط الاتنين هنا اللي هي 2 في 28. طب 2 في 28 طلعت كام؟ 56. اطرح يديني 1. ابدا انزل رقم من فوق 4 بقى 14. على 28 ينفع؟ لا ما ينفعش. طالما نزلت رقم فوق لازم اطلع رقم فوق. طب ده طلعت ما ينفعش لانه صغير، احط مكانه 0. هنزل واحد تاني بقى 140. 140 على 28 موجودة هنا؟ لا. يبقى هكمل جدول الضرب. 5 في 28، 5 في 8 ب40، 0 ومعايا الأربعة، 5 في 2 ب10 و4 4. الحق يا مستر ده طلع بالظبط 5 في 28. يبقى هحط هنا 5 في 28 ب140. ناتج الطرح اداني الصفر. كده المسألة بتاعتي خلصت. طيب اتحقق من الناتج بتاعي ان انا اضرب خارج القسمة اللي حضرتك طلعته في ده. 205 في 28، 8 في 5 ب40، 0 ومعايا الأربعة، 8 في 0 ب0 والأربعة هي الأربعة، 8 في 2 ب16. أمسك الاتنين، 2 في 5 أحط الأول الصفر لأن الاتنين في خانة العشرات. 2 في 5 ب10، 0 ومعايا الواحد، 2 في 0 ب0 وواحد والواحد، 2 في 2 ب4. وأجمع دول 0 4 6 و1 7 1 و4 5 واضيف عليه الباقي. طب ده الباقي 0 خلاص يبقى يفضل زي ما هو اهو 5740 زي ده بالظبط اهو. يبقى انا حلي ايه صح. تمام. طيب هنا طلع الناتج 205 يبقى انت هتختار 200 وايه و5. طب هنا بيقول لي 1440 على كام؟ يديك 96. هي 1440 على 96. ازاي يا مستر؟ بص معايا السؤال بيقول لي 1000. سؤال جميل. 1440 على كام هيساوي 96. هو انا لو قلت لك 8 على كام يساوي 2، هي 8 على الاتنين فيها كام؟ فيها الاربعة. هي 8 على الاربعة فيها الاتنين، يعني الاسم على ده يديني ده او الاسم على ده يديني ده. حلو حضرات كده؟ طيب فانا برضو هعمل كده هنا، هقسم ده على ده. 1440 على 96 دول رقمين يبقى هاخد رقمين 14. بس الحقني يا مستر. ايه يا حبيبي؟ ال 14 يا مستر لسه اقل من 96. تمام. فهستعين برقم تالت يبقى 144. طبعا عايز تحط صفر حطه لان احنا قلنا لما نستعين برقم لازم نحط حاجه فوق. فانا لو حطيت فوق ماشي، ما حطيتش فوق في المساله دي ماشي لان الصفر على الشمال ملهوش قيمه. تمام. طب 144 على 96 هاخد مضاعفات ال 96 اللي هو 96 في 1 ب 96، 96 في 2، 2 في 6 ب 12، 2 ومعايا الواحد، 2 في 9 ب 18، 1 19 في 3، 3 في 6 ب 18، 8 ومعانا الواحد، 3 في 9 ب 27 وواحد. طب الحقني يا مستر. ايه ده؟ ال 192 نفسها دي اكبر من ده، يعني دي ما تنفعش. هاخد اللي فوق اللي هي الواحد. 1 في 96 ب 96. برافو. اطرح 4 ناقص 6 ما ينفعش استلف لها واحد، بقت 14 ناقص 6 8. دي بقت 13 ناقص 9 5. 13 ناقص 9 4 كمان بقت 48. هنزل الصفر بقت 480 على 96. نكمل جدول الضرب. 3 في 6 ب 18، 8 ومعايا الواحد، 3 في 9 ب 27 وواحد 28. 4 في 6 ب 24، 4 معانا 2، 4 في 9 ب 36 و2 38. 38. 5
5 في 6 ب30 صفر معايا 3، 5 في 9 ب45 و3 48. طب الحمد لله ده طلع بالظبط اهي في 480 اهي في 5 في 96 ب 480 هيديك الناتج الصفر. يبقى هنا الناتج 15. طبعا لو عايز تتحقق من ناتج القسمة فهتضرب ال 15 فين؟ في ال 96 يديك ايه؟ يديك 1440. طيب يبقى الحل هنا هيبقى 15. طب بيقول لي كام على 25 يديك 91؟ كام على 25 يديك 91؟ كام على 25 يديك 91؟ هنا بقى بضرب ده في ده، كأنه بيقول لك مثلا ايه يا ولاد عشان برضو تبقوا متعودين على المسائل دي. 8 على 4 فيها الكام، او 8 على كام فيها الاتنين، او كام على 4 فيها الاتنين، او كام على لا هي كده تمام. الثلاثة دول، الثلاث حالات دول هما اللي بيجوا، دي حالة منهم. في الحالة الأولانية طالما الأولاني موجود يا حضرات يبقى المسألة قسم. هقسم ده 8 على 4 فيها الاتنين، هو أقسم 8 على الاتنين فيها الأربعة. لما الأولاني يبقى مش موجود في القسمة هضرب ده في ده، 4 في 2 ب8. يبقى لما الأولاني يبقى مش موجود أضرب ال 25 في الإيه؟ في ال 91. تمام؟ طبعا هضرب ال 25 في ال 91 أو ال 91 في ال 25، الاتنين صح. 1 في 5 ب5، 1 في 2 ب2. التسعة في العشرات فهحط صفر. 5 في 9 ب45، 5 ومعايا الأربعة. 2 في 9 ب18 و4 22. اجمع 5 7 2 2. طيب 2275 فهتختار هنا 2275. قال لي إذا كان، بص بقى السؤال ده لأنه جميل أوي أوي أوي. احنا هنا لما بناخد الدرس انا بوريك في الامتحان بيجي ازاي. طبعا في الاولانيه خدنا 205، وهنا خدنا 15، وهنا خدنا 2275. وانت في ورقه الاسئله في الامتحان ظهر الورقه بالراحه خالص كده تبدا تجرب فيه التجارب بتاعتك دي. هنا بيقول لي اذا كان 45 في 23 ب 1135. هاجي بقى اقسم 1039 على 45 تديك كام؟ ده سؤال ذكي. اجي ابص هو الفرق بين المسألة دي ودي ايه؟ ان ال 1035 هنا بقت 1039 وال 45 اهي، فالناتج المفروض يطلع ايه؟ 23 صح؟ تمام. بس يا مستر خلي بالك بقى، خلينا ناخد المسألة دي في ايه؟ في ورقة كده. 1045 في 23 ب 1035. 45 في 23 هو بيقول للراجل 45 في 23 بيساوي 1035. يبقى 1039 على 45 يساوي كام؟ لا هو ما قاليش كده، هو قال لي الباقي القسمة كام؟ طيب واحدة واحدة. هو هنا جايب لي مسألة محلولة، مسألة ضرب. ينفع تبقى اسمها لو قسمت 1035 اللي هي دي على ال 45 اللي هي دي. طب ليه قسمتها على ال 45 مش على ال 23؟ لأن هو تحت قاسم على 45 فهيديك 23 صح؟ لو قسمت ده على ده هيديك ده، ولو قسمت ده على ده يديك ده. طب أنا قلت 1035 على 45 فيها 23، جبتها من هنا. المسألة بتاعته اهي 1039 على 45 هيديك باقي اسمه كام؟ طب ال 35 هو عمل فيها ايه؟ زودها 4، فالناتج برضه هيطلع 23 وباقي الاسم 4. ليه؟ لأن هو زود على المبلغ ده 4. زي ايه يا ولاد؟ أنا لو قلت لك يا محمد 4 في 2 بتساوي 8، حلو؟ لو قسمت 9 على 2 هيديك باقي اسمه كام؟ هروح رايح ماسك ال8
وقاسمها على الاتنين فهتديك 4. 8 على الاتنين هتديك 4، أو 8 على 4 هتديك 2. بس أنا قسمت على الاتنين عشان المسألة بتاعتي فوق قاسم على الاتنين. هو زود على 8 كام؟ 1. برضو 9 على الاتنين تديك 4، بس باقي القسمة 1، لأن 9 على الاتنين فيها ال4 في 2 ب8، وباقي القسمة 1 زايد 1. طب لو كانت 9 10 يبقى زود 2 اللي هو 9 ناقص 8 1. لو خلاها 10 10 ناقص 8 2. لو خلاها 11 11 ناقص 8 3. فاهمني؟ فأنا بطرح الرقم الكبير ده ناقص الرقم الكبير ده زي ما عملت هنا كده عشان أجيب إيه باقي القسمة. تلاقي هو إيه اللي باقي القسمة يا مستر؟ أهو. بص هنا، فإن باقي القسم مش خارج القسمة. لو خارج القسمة هيبقى 23 عادي. تمام؟ واللي هيطلع هيبقى باقي قسمة اللي هو 4. لكن هو قال لك باقي القسمة اللي هو بعد ما قسمت وطلعت خارج القسمة في بواقي. طب الباقي ده قد ايه؟ فاهم ازاي؟ فالباقي ده اللي هو ناتج طرح 1039 من 1035. اوكي؟ طيب يا مستر ممكن توضحها لنا اكتر؟ حاضر. بص معايا، سؤال زي اللي جالك ده بالظبط. حلو، نتدرب عليه احنا مع بعض وجمال مع بعض اهو، وانتوا طلبة لزاز وظراف. هو هنا بيقول لي إذا كان مثلا مسألة سهلة، 7 في 5 بيساوي 35، فإن خارج قسمة 38 على 7 تساوي كام؟ ونفس السؤال، فإن باقي قسمة 38 على 7 يساوي كام؟ يبقى هنا سؤالين اهو. السؤال الأول إذا كان 7 في 5 بيساوي 35، ده سؤال وده سؤال. الأولاني عايز خارج والتاني عايز باقي. حاضر، هروح جايب المسألة اهي. 7 في 5 ب35، ده السؤال. 7 في 5 بيساوي 35، معناها ان انا ممكن اقسم ال35 على 7 فيها ال5، واجيب المسألة اللي هنا 38 على 7 فيها الكام؟ برضو فيها ال5، بس هيبقى باقي القسمة 3، لان 5 في 7 ب35 ودي 38 يتفضل 3 اهي. 38 على 7 هيبقى فيها ال5، 5 في 7 ب35، نطرح باقي 3. ده باقي القسمة اسمه ايه؟ باقي القسم. ال5 دي اسمها خارج القسمة. يبقى لو عايز خارج القسمة اللي هي 5 اللي هي دي، عايز باقي القسمة اللي هو 3 اللي هو ده الباقي وده الخارج. ماشي حضرتك؟ ده اسمه المقسوم، ده اسمه المقسوم عليه، ده اسمه خارج القسمة. التلاتة اللي تحت دي اسمها باقي القسمة. يا رب تكون وضحت. نكمل بعد كده. يبقى هنا اهو 4. أي من الجمل الرياضية التالية يمكن استخدامها للتحقق من المسألة دي؟ احنا قلنا ان التحقق دلوقتي هو قال لي 2365 على 20 اعطاني الناتج 118 وقال لي باقي 5. عشان اتأكد ان حل صح اضرب 118 في 20، واللي هيطلع من دول اجمعه على الباقي اللي هو 5. فين الكلام ده هنا؟ اهو اضرب 118 في 20 والباقي اضربه اجمعه على 5. تمام؟ ازاي يا مستر؟ بص معايا يا حبيبي، انا لو قلت لحضرتك دايما احنا بنحب نوضح بمثال للاولاد كده عشان الاولاد تبقى فاهمه الدنيا فيها ايه. انا لو قلت لك مثلا 9 على 2 هتساوي 4 والباقي 1، عايز اتاكد من الضرب، يبقى اضرب ال4 في 2 واحطهم بين قوسين كده عشان هيدوني 8، واجمع عليهم الباقي اللي هو ال1 عشان اتاكد من حلي. يبقى 4 في 2 ب8 و1 ايه؟ 9. تمام؟ طيب السؤال اللي بعد كده بيقول لي ضع علامة صح امام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ امام العبارة الخاطئة. هو المقسوم
لما اقول لك مثلا يا محمد 9 على 4 هتساوي 2 والباقي ايه؟ 1، صح؟ عايز اتأكد من الحل، بعمل ايه؟ بقول والله بضرب الأربعة في الاتنين، بقسم بضرب المقسوم عليه في خارج القسمة، ده اسمه مقسوم عليه وده اسمه خارج القسمة، بضربهم في بعض واجمع عليهم باقي القسمة، يبقى المقسوم عليه في خارج القسمة وبجمع عليهم مش بطرح، يبقى العبارة دي غلط لأن المفروض بجمع عليهم الواحد. 4 في 2 ب8 وواحد 9، ده اسمه المقسوم وده اسمه المقسوم عليه وده خارج القسمة وده باقي القسم. تقدير ناتج 3128 على 20. احنا خدنا التقدير في الحلقة اللي فاتت وقلنا ان التقدير هنا يا حضرات ان انت بتحول الكلام ده كله لاصفار، يبقى 3000 وهنا على 2 على 20. طب 3000 على 20 150. طب خارج قسمة ده على ده يديك ده، يبقى انا لازم اقسم 6949 على 11. تعال نقسم 6949 على 11. 6949 على 11 ونشوف الناتج هيطلع ايه. يلا بينا يلا بينا. واحدة واحدة زي ما خدنا وزي ما اتعلمنا. هنا هاخد الرقمين دول هقسمهم على دول، هاخد جدول الضرب 11 في 1 ب11، 11 في 2 22، 11 في 3 33، او ان انت تقسم اخر رقم على اخر رقم 6 على 1 فيها ال6 اللي هو 11 في 6 ب66 اهو 6 6 في 11 ب66. حلو، اطرح يديك 3، هاخد اللي فوق انزله تحت 4. هل ينفع اقسم ده على ده؟ خلاص مش هحط صفر بقى فوق زي ما كنت بعمل، لان ينفع اقسم ده على ده. فيها ايه؟ 33، اقرب حاجه 3 هيديك 33. اطرح يديك 1، خد ده نزله بقى 19 على 11 فيها الواحد، لان ما ينفعش اخد 2 هيديني 22 وهيبقى اكبر من ده، انا عايز اقل من ده الواحد. 1 في 11 ب11، اطرح يديك كام؟ 8. يبقى خارج القسمة 631 وباقي القسمة 8. تعال نشوف كده. خارج القسمة 631 وباقي 8 مش 2، يبقى العبارة دي غلط لأن طلعت معانا 8. القيمة المكانية للرقم 4 هنا في العدد العشري جزء من 10 مش من 1000، ده جزء من 10 وده جزء من 100 وده جزء من 1000. طب لو قسمت 5552 على 16 يديك الرقم ده. تعال نشوف 5552 على 16. خمسة 5552 على 16. تعال نشوف ناتج القسمة كده مع بعضنا هيطلع ايه ان شاء الله واحدة واحدة. شايفين احنا بنحل مسائل كتير في القسمة علشان خاطر الناس تبقى مركزة الدنيا ماشية ازاي. طيب هاخد اول رقمين هقسمهم على اول رقمين 55 على 16. جدول ضرب ال 16 16 في 1 ب 16، 16 في 2 2 في 6 ب 12 2 ومعايا الواحد، 2 في 1 ب2 وواحد 3، 16 في 3 بيساوي 3 في 6 ب18 8 ومعايا الواحد، 3 في 1 ب3 وواحد 4. لسه ما وصلتش لل55. ها انا ايه اللي حاكمني؟ ال55. طيب 16 في 4 يديني 64. اقف عندك ليه؟ لان ده اكبر من ده يبقى هاخد اللي قبله اللي هو ده، بضرب في 3 ب8 و40. اطرح 5 ناقص 8 ما يصحش، اسلف 1 بقت 15 ناقص 8 7، وهنا بقت 4 ناقص 4 0. هنزل ال5. ينفع اقسم؟ يبقى مش هحط صفر. 75 هكمل ضرب 16 في 5 هيديك 80. اقف ليه؟ لان ال80 اكبر من ال75 فهاخد اللي قبلها اللي هو 16 في 4 ب64. اطرح يديك 11. نزل اللي فاضله اللي هي ال2. كمل ضرب 16 في 6
6 في 6 ب36، 6 ومعانا التلاتة، 6 في 1 ب6 و3 9، 16 في 7، 7 في 6 ب42، 2 ومعايا ال4، 7 في 1 ب7 و4 11. الحق ده طلع بالظبط 7 في 16، 7 في 16 ب112، الباقي صفار. يبقى خارج القسمة طلع 307 وايه و40. هل هو ده؟ 347. يبقى الإجابة ايه؟ الإجابة صح. طيب عايزني أوجد خارج قسمة ما يلي وأكتب الباقي إن وجد. طبعا مسائل القسمة زي اللي احنا خدناها من شوية، ما فيهاش أي حاجة. خلاص؟ طيب صنع خباز 175 كعكة. طبعا هننتقل بقى للجزء الثاني من الدرس اللي هو المسائل الكلامية. تمام؟ فالكتب الخارجية جايب لك مسائل كلامية في القسمة. تعال نشوف المسائل الكلامية زي اللي موجودة عندنا دلوقتي دي. هو بيقول لك ايه؟ صنع خباز، الراجل الخباز ده عمل 175 كعكة، كل 20 كعكة حطهم في كيس. يبقى انا محتاج كام كيس؟ يبقى انا هعمل عملية ايه؟ توزيع لل 175 كعكة على الكياس. تمام؟ عايز اوزع الكعك ده على 20 كيس، بحيث كل كيس فيه 20 ايه؟ 20 كعكة. يبقى هقسم 175 على 20. طيب احنا في المنهج شهر 11 او منهجك كله المسائل الكلامية كانت ضرب المرة اللي فاتت وكانت جمع. طب لو المسألة ضرب كان هيقول لك ايه؟ انا والله معايا 100 كيس، كل كيس فيه 20 كعكة، يبقى كعك كله قد ايه؟ خلاص؟ يبقى دايما انا بجيب لك اصغر حاجة قد ايه؟ اصغر حاجه الكياس ولا الكعك؟ لا، الكعك اللي جوه الكياس، لان الكيس الواحد بيشيله مثلا 20 كعكه، يبقى الكعك هو الحاجه الايه؟ الحاجه الصغيره. عشان كده بقول لك 20 كعكه فيها كام كيس؟ يبقى هضرب 20 في، يعني تعال كده ناخد مساله مثلا ضرب وقسمه عشان تعرف تفرق بين مسائل الضرب والقسم. انا لو قلت لك مع حسام 20 كعكه، تمام، في كل كيس ومعه 15 كيس، كم عدد الكعك؟ يبقى هو هنا هيعد الكعك اللي في ال20 كيس، يعني كل كيس فيه 20 كعكة، هيضرب 20 في 15. طب لو كانت قسمة، يعني 20 في 15 ب 300. حسام معاه 15 كيس كعك، كل كعك فيه 20 كعكاية، الكعك كله اللي في الكياس كلها، يبقى انا هضرب ال 15 في ال 20. لكن هنا لو انا عايز اسمه هقول له والله مع حسام 300 كعكة اراد وضعهم في 20 كيس، كل كيس هياخد كام كعكة؟ يبقى انا عايز كام كيس الحاجة الكبيرة اللي شايلة الحاجة الايه؟ الصغيرة. يبقى لو انا بسأل عن الحاجة الصغيرة بضرب، لو انا بسأل عن الحاجة الكبيرة اللي شايلة الحاجة الصغيرة وانت جايب لي اجمالي الحاجة الصغيرة قد ايه، يبقى بقسم، هقسم 300 على 20. تمام يا حضرات؟ طيب المسائل بقى الكلامية متعددة الخطوات. ايه الموضوع؟ قال لي والله بيحضر خباز 140 حتة بقلاوة، جاب لك الايه؟ الحاجة الصغيرة في الاول وجاب لك عددها كله اهو. الراجل خبز 140 حتة بقلاوة، كل صينية فيها 12 حتة، فما عدد الصواني؟ الصينية هي الأكبر من البقلاوة أو الكحك، لأن الصينية عليها كذا حتة، عليها 10 عليها 12، فهو جاب لك كام صينية كام كيس شايل البقلاوة. يبقى أنا بقسم 140 على 12 أهي، هقسم ده على ده هيديك 1 في 12 ب12، اطرح يديني 2، هنزل الصفر بقت 20 على 12 فيها الواحد، 1 في 12 ب12، هطرح يديكي 8. يبقى انا يا حضرات عايز 11 صينيه، كل صينيه هحط فيها 12 حته بقلاوه، ومعايا 8 حته بقلاوه، مش هعرف احطهم على اي صينيه لان انت قلت لي لازم بالتساوي. خلاص لازم اوزع بالتساوي، فال8 دي مش هينفع لان اقل من ال11 خلاص، فالباقي معايا 8 حتت مش هعرف احطهم في اي صينيه. طيب ابتدى يزود خطوات بقى، يعني مثلا ماما خبزت 12 حته بلح شام، تشكر يا ماما، ماشي،
يبقى جاب لك الحتت الصغيرة كلها اللي ماما عملتها 12 حتة، وقعوا حتتين على الأرض، يبقى فاضل لي كام؟ 10. مش هينفع اخدهم من الأرض. ال10 دول عايز اوزعهم على 4 أولاد، يبقى أنا كان معايا 12 حتة وقعوا حتتين على الأرض بقوا 10. دي أول مسألة. هاخد ال10 هقسمها على ال4، 2 في 4 ب8، هطرح 10 ناقص 8 2، خلاص مش هينفع اقسم تاني. يبقى انا هدي كل واحد من ال4 اولاد حتتين وهيفضل معايا حتتين. تمام؟ خلاص كده حضرات. اذا قسم 4 اطفال قطع بلح الشام المتبقية بالتساوي، يبقى انا هقسم ال10 حتت على 4 اولاد، كل ولد هياخد حتتين وباقي القسمة حتتين. تمام؟ الاتنين دول مش هينفع اوزعهم على ال4 اولاد. تمام؟ طيب في عام واحد استخدم احد المصانع 11,000. شوف جاب لك الرقم الكبير الاول، دايما في الاسم يجيب لك الكبير الاول. الكبير مش الكبير الاول، اللي هو عدد الحتت الصغيرة الاول. تمام؟ اللي هو الرقم الكبير، عدد الحتت الصغيرة دايما هو الرقم الكبير. فالمصنع ده بينتج 11,650 متر قماش. تشكر. ماشي. وما استخدمه المصنع من أقمشة الحرير أقل من أقمشة القطن ب 4,950. يبقى الناس دي بتستخدم 11,650 متر، ده بتاع ايه؟ قطن. وبتستخدم أقمشة حرير أقل من أقمشة القطن ب 4,950. يبقى بيستخدموا قد إيه حرير؟ يبقى أنت عايزني أطرح ده ناقص ده عشان أطلع الحرير. 0 ناقص 0 0، 5 ناقص 5 5، 6 ناقص 9 ما يصحش، نستلف واحد بقى 16 ناقص 9 7، بقت دي 10 ناقص 4 6. يبقى بيستخدموا 6,700 متر حرير. ماشي يا عم. وما استخدمه من أقمشة الصوف أقل من أقمشة الحرير ب 3,500، يعني فيه صوف كمان. تمام؟ طيب قال لي الصوف ده اللي هو أقل من الحرير ده ب 3,500، وهطرح ده ناقص 3,500. 0 0، 7 ناقص 5 2، 6 ناقص 3 3، 3,200 صوف. فما إجمالي الأقمشة؟ يبقى أنا هجمع ده زائد ده زائد ده. ايه التركة اللي في المسألة؟ انه هو اول ما بدأ الحدوتة قال لي بص كده معايا نمسحها. في عام واحد استخدم احد مصانع النسيج 11,650 متر قماش قطن، فجاب لي دي مباشرة. يشكر، متشكر جدا. بعد كده وما استخدمه المصنع من الحرير اقل من القطن بده. يعني ايه؟ يعني انا لو قلت لك يا محمد تعالى كده ناخده مثال سهل على الموضوع ده. أنا لو قلت أعطى الأب حسام 20 جنيها، ماشي، وأعطى محمد أقل مما أعطى حسام مثلا ب4 جنيهات، وأعطى مريم أقل مما أعطى حسام ب6 جنيهات، وأعطى محمود أقل مما أعطى حسام ب7 جنيهات، وأعطى ليلى مثلا 32 جنيه. يبقى بابا اعطاهم كلهم كام؟ اهو سؤال صعب اهو، بس هنا هوضح لك ازاي انا بستخدم الايه، ان انا افك الطلاسم دي. هو بابا حط حسام كام؟ 20 جنيه، ده اول مبلغ جاهز، حسام جاهز. اعطى محمد كام؟ قال لي عطى محمد مبلغ اقل من حسام ب4 جنيه. يبقى انا هطرح 20 ناقص 4. ليه 20؟ لان هو عطى حسام 20 وعطى محمد اقل من حسام ب4 جنيه بس، يبقى 20
ناقص 4 ب16. يبقى محمد خد 16 جنيه. تمام. يبقى كلمة أقل من كذا بطرح كذا دي حسام، يبقى بطرح مبلغ حسام ناقص ال4. طب أعطى مريم أقل مما أعطى حسام ب6، يبقى أنا هطرح اللي خده حسام تمام ناقص ال6 مش اللي خده محمد. تمام. خليني هنا مثلا أعطى محمود أقل من اللي أعطى مريم ب7 ماشي، أو ب3. طيب يبقى عطى مريم، يا مريم انت هتاخدي ايه اقل من حسام؟ هو حسام كام؟ 20، هتاخدي اقل من كام؟ ب6، يبقى 20 ناقص 6 يبقى 14. مريم تاخد 14. واعطى محمود، نشوف بقى محمود هياخد كام مما اعطى مريم، يبقى انا لازم اجيب مبلغ مريم كام؟ 3 جنيه، واطرح من مبلغ مريم 3 جنيه. هو مريم كام؟ 14. طب 14 ناقص 3 11. واعطى ليلى 32، مفيش طرح لان هو ليلى خدت 32 وخلاص، ما قاليش لا اقل منه ولا اكتر منه. لو قال لي اكتر منه كنت هجمع، لو قال لي اقل منه كنت هطرح، وهجمع دول على بعض 20 و16 36 و14 50 و11 61 و32 93 جنيه. يبقى بابا اعطاهم كلهم 93 جنيه. يبقى اعطى اقل من فلان اطرح ناقص فلان، اعطى اكثر من فلان اجمع على فلان واشوف فلان ده مين. نفس المساله في اللي هو اعطاهاني هنا. في عام واحد احد مصانع النسيج خد 11650 متر قماش قطن، ادي 11650 قطن مباشر مفهوش مشكله. وما استخدمه المصنع من الحرير اقل من القطن، يبقى هطرح القطن اهو 11650 اقل من القطن بكام؟ ب 4950. اطرحهم من بعض يبقى ده اللي هو مين؟ الحرير اللي استخدمه. يبقى الحرير استخدمه 6700. وما استخدمه من صوف، لسه مش عارفين الصوف هيساوي كام. اقل من، يبقى هطرح من مين؟ اقل يبقى هطرح من مين؟ من الحرير، يبقى هطرح ناقص الحرير. الحرير 6700 ناقص ب 3500 على صفرين 2 3 يبقى 3200. قال لي احسب مجموع القماش، هحسبه هجمعهم يديني ايه؟ هو استخدم قماش قد ايه. طيب يبقى هنا هو بيقول لك ايه؟ ازاي تفسر الحدوته لمساله. طيب لو الموضوع ده نقلناه للقسمه، تعال نشوف المساله الاولى. ركز بقى معايا عشان احنا بنختم الحلقه. باعت مكتبه عالم الكمبيوتر 762 رزمه ورق. طيب يبقى مكتبة عالم الكمبيوتر، يبقى مكتبة عالم الكمبيوتر باعت، يبقى دي عالم الكمبيوتر باعت قد ايه يا ولاد؟ 762 رزمة ورق. ومكتبة النجاح باعت 3 أضعاف الورق اللي باعته مكتبة عالم الكمبيوتر. حلو؟ يبقى مكتبة النجاح باعت 3 أضعاف. يعني ايه 3 أضعاف؟ يعني أضرب في 3. طب أضرب مين في 3؟ كمية الورق بتاعت عالم الكمبيوتر اللي هو 762. خلاص؟ و143 رزمة أكتر من الرزم اللي باعتها مركز مستلزمات المكتبات. يبقى بص معايا بقى، شايف الحدوتة عاملة ازاي؟ حدوتة صعبة. يبقى الأول بدأت باعت مكتبة عالم الكمبيوتر 762 رزمة ورق، يبقى على طول عالم الكمبيوتر 762. خلاص خلصت لغاية هنا. بعد كده باعت مكتبة النجاح، ادي النجاح باعت قد ايه؟ 3 أضعاف، يعني 3 فيه. كلمة 3 أضعاف يعني 3 فيه على طول. كمية الورق اللي باعتها مكتبة عالم الكمبيوتر، يبقى أنا هضرب في كمية الورق اللي باعتها في عالم الكمبيوتر. ماشي. و143 رزمة ويعني زائد 143 رزمة أكتر من الرزم اللي باعها مركز مستلزمات الكمبيوتر. يبقى في مكتبة اسمها مستلزمات كمبيوتر
باعت ورق. ما هو قال لي في مكتبة اسمها 143 رزمة أكتر من الرزم اللي باعها مركز مستلزمات المكتبات. معايا؟ أفسرها ازاي يا مستر؟ يبقى الراجل ده مكتبة النجاح دي باعت 3 أضعاف الورق اللي باعته مكتبة عالم الكمبيوتر، وباعت 143 رزمة أكتر من الرزم اللي باعها مركز مستلزمات الكمبيوتر. طب هو مركز مستلزمات الكمبيوتر باع قد إيه؟ يبقى هنا المسألة دي ناقصة. أنت كنت قلت لي هو في مستلزمات الكمبيوتر باع قد إيه؟ لأنه هنا قال لك باع 143 أكتر من يعني لو مستلزمات الكمبيوتر باع 12 رزمة، ماشي؟ يبقى مكتبة النجاح باعت 143 أكتر من الرزم اللي باعها مستلزمات الكمبيوتر. 143 رزمة أكتر من الرزم اللي باعها، يعني ده باع 12، ده باع أكتر منه ب 143، يعني 143 زائد ال 12 اللي هو باعهم. تمام؟ شايفين المسألة عاملة ازاي؟ طبعا صعب ان تجيب مسألة زي دي في الامتحان. طبعا اروح ادور بقى ال 762 دي ما فيهاش مشكلة، وال 12 اللي هو نساها دي ما فيهاش مشكلة، وهضرب 3 في 762، 3 في 2 ب 6، 3 في 6 ب 18، 8 ومعايا الواحد، 3 في 7 ب 21 وواحد 22، وهنا 143 و12 هيديك طبعا دي جمع هيديك 155. اجمع هنا 2286 و155، 6 و5 11 واحد ومعايا الواحد، 8 و5 13 واحد 14 4 ومعايا الواحد، على الاتنين 3 وواحد 4 و2، وهنا 762 المكتبة الأولانية وهنا 12 المكتبة الأخيرة، واجمعهم يديك ال3 مكاتب باعوا قد ايه ورق. طيب تعالى المسألة اللي تحتها. قال لي والله زينب اشترت 12 علبة كبيرة كده من القطع المربعة من القماش، فيها قماش مربع عشان تعمل لحاف. كل علبة من دول فيها 18 حتة من القماش. زينب خدت كل الحتت المربعة في كل العلب، يعني زينب اشترت 12 علبة، كل علبة فيها 18 حتة مربعة، استخدمتهم كلهم، يبقى 12 في 18. طيب واحدة تانية اسمها ريم عملت لحاف، عرض اللحاف 13 وطول اللحاف 13، عبارة استخدمته برضو من الحتت المربعة دي، يبقى استخدمت كام حتة؟ ده كده هو رجعني للمستطيل، يبقى استخدمت 13 في 13، ده ريم. المفروض ان انا هضرب 12 في 18 بكام، وهضرب 13 في 13 بكام، واشوف مين فيهم استخدم مربعات اكتر. لما هضرب 12 في 18 براحتك، عايز تستخدم الخوارزمية المعيارية ماشي، يعني تمسك 18 اهي و12 اهي، 2 في 8 ب 16، 6 ومعايا الواحد، 2 في 1 ب 2، 1 3، بعد كده هتحطه صفر، 1 في 18 ب 18، واجمع يديك هنا 6 1 216، وهضرب 13 في 13 هيديك 169. طبعا اللي استخدم اكتر مين؟ زينب. تمام. هو السؤال هنا كم يقل عدد المربعات اللي استخدمتها ريم في لحافة عن المربعات اللي استخدمتها زينب؟ هطرح 216 ناقص 169، 6 ناقص 9 ما يصحش، بقت 16 ناقص 9 7، دي بقت صفر، نستفيد لها 1 بقت 10 ناقص 6 4، 47 قطعة مربعة. كم يقل عدد المربعات اللي استخدمتها ريم؟ أقل 47 مربع. طب سؤال كمان ابتدى يصعبها بقى واحدة واحدة، كل سطر أترجمه بالراحة. باع ناجي 30 صندوق من القمصان الرياضية في متجره يوم الاثنين. تحتوي هذه الصناديق على قمصان خاصة بكرة السلة وقمصان خاصة بكرة القدم. يحتوي كل صندوق على 25 قميص. يبقى الراجل ده باع 30 صندوق، ناجي ده باع 30 صندوق، كل صندوق في 25 قميص، وقد ربح ناجي 3 جنيه مقابل كل قميص. ماشي؟ طيب ربح ناجي 1134 جنيه مقابل بيع قمصان كرة القدم
كم ربح ناجي مقابل بيع قمصان كرة السلة؟ واحدة واحدة. الحدوتة انه باع ناجي 30 صندوق، مفيش مسألة. من متجره يوم الاثنين، مفيش مسألة. تحتوي الصناديق دي على قمصان بتاعت كرة سلة وكرة قدم، يعني القمصان دي على بعضها كده جوه الصندوق، القمصان دي على بعضها بتاعت سلة وكرة قدم. حاضر. يحتوي كل صندوق من ال 30 صندوق دول على 25 قميص، يبقى انا لازم اجيب عدد القمصان ايه كلهم بتاع السله وكره القدم، لان هو ما قسمهمش. هضرب 30 في 25، الصفر يتحط، 3 في 5 ب 15، 5 ومعايا الواحد، 3 في 2 ب 6، 1 7. يبقى الراجل ده باع 750 قميص. قال لي ربح 3 جنيه في كل قميص، كل قميص من 750 كسب فيه 3 جنيه، يبقى الربح كله كام؟ ال 750 قميص هضربه في ال3 جنيه، 3 في 0 بصفر، 3 في 5 ب 15، 5 ومع الواحد، 3 في 7 ب 21، 1 22. يبقى الراجل ده ربح في ال 750 قميص كلهم 2250 جنيه. حلو. قال لي بس خلي بالك، ده القمصان دي حاجتين، بتوع سلة وبتوع ايه؟ كرة قدم. قال لي منهم 1134 بتوع كرة القدم، يبقى انا هاخد 2250 هطرح منهم ال 1134 بتوع كرة القدم. 0 ناقص 4 استلف لها 1 تبقى 6، بقت دي 4 ناقص 3 1، بقت 2 ناقص 1 1، 2 ناقص 1 1. يبقى ده الربح ده اللي انت عطيتهولي فوق ده اللي هو بتاع ايه؟ مقابل بيع كرة القدم. كام بقى بتاع كرة السلة اللي هو التحت ده؟ تمام، 1116 جنيه. تمام كده؟ طيب ان شاء الله مش هيجي في الامتحان الاسئله دي، بس احنا بنوضح ازاي نفصص المساله. اخر مساله، سيذهب مالك وعائلته في رحله بالعربيه لبيت جدته. مفيش مساله. بيت جدته ده يبعد 465 كيلومتر، بعيد قوي 465 كيلومتر. يوم الجمعه سيقطعون 124 كيلومتر، ويوم السبت 210 كيلومتر. يوم الحد هيوصلوا البيت، بس هيمشوا كام كيلو؟ يبقى هو الراجل ده من هنا من بيته لغاية بيت جدته عايز يمشي 465 كيلومتر. ربنا كرمه يوم الجمعة، يوم الجمعة مشى 124، ويوم السبت مشى 210. يوم الحد هيوصل جدته، بس هيبقى مشى كام؟ يبقى انا هطرح ال 465 ناقص ايه اللي مشاه الجمعه والسبت، بدي 465 هطرحها ناقص ال 216 او 210 بتوع يوم السبت وال 124 بتوع يوم الجمعه، اجمعهم يبقى ده 4 1 و2 3 2 1 3. يبقى هو ماشي يوم الجمعه ويوم السبت 334 كيلو. اطرحهم من ال 465 كيلو اللي هي المسافه اللي من بيته لبيت جدته، 5 ناقص 4 1، 6 ناقص 3 3، 4 ناقص 3 1، يبقى هو فاضل له 131 كيلو هيمشيهم يوم الايه؟ يوم الحد. طيب كده احنا خلصنا الوحده كلها بتاعه القسمه بتاعه الاعداد الصحيحه. طيب عايزين نتعلم دلوقتي ازاي الامتحان بتاع القسمه ده، لو انا عايز اعمل اختبار على الباب الرابع كله بتاع القسمه بس، ممكن ايه اللي يجي لي؟ هيجي لي سؤال زي ده، 1530 على 15 فيها كام؟ يبقى انا همسك 1530 على 15، هقسم اول رقمين على اول رقمين، طلعوا زي بعض، 15 على 15 فيها 1، 1 في 15 ب 15، اطرح يديك صفر. هنزل الرقم اللي بعد كده اللي هو 3 على 15 ما يصحش، هحط مكانها صفر، انزل الصفر. 30 على 15 فيها الاتنين، 2 في 15 ب 30، صفر صفر، يبقى الناتج 30 102. طب مين الكبير، ده ولا ده؟ يبقى لازم اقسم 374 على 22. طيب نقسم 374 على 22. تلتمية 74 على 22، يبقى لازم اكون عارف جدول ضرب ال 22. 22 في 1 ب 22، 22 في 2 ب 44. المهم
هاخد اول رقمين على اول رقمين معرفش، هضرب لقيت ال 44 دي اكبر من ده، يبقى هاخد اللي فوق منها اللي هو في واحد، اضرب واحد في 22 ب 22، ثم اطرح 7 ناقص 2 5، 3 ناقص 2 1. هنزل الرقم اللي بعد كده اللي هو 4. يبقى هستمر في عملية الضرب لغاية ما الاقي ال 154. 22 في 3، 22 في 4، 22 في 5، 5 10 11، 22 في 6، 22 في 7. هنلاقيها طلعت 7. 7 في 22 7 في 2 ب 14، 4 معايا الواحد، 7 في 2 ب 14، 1 15. حلو، بيديك 17. طب دي 17 ودي 71، من الكبير 71. طيب بعد كده بيقول لي تقدير ناتج قسمة ده وده كام؟ 1315 على 12. انا قلت ان تقدير بتحول كل الارقام دي لاصفار، وده لصفار، يعني الواحد اللي قدام منه يبقى صفار، يعني 1000 على ال 12 نحول الاصفار تبقى 10 يديك 100. طيب ادخر سمير 140 جنيه عشان يشتري حاجات في بداية المدرسة خلال ال 14 يوم، في بداية العام الدراسي خلال 14 يوم. فإذا كانت سميرة تدخر نفس المبلغ كل يوم، يعني هي حوشت 140 جنيه في 14 يوم، خلاص يبقى ادخرت سميرة 140 جنيها عشان تشتري شوية حاجات. يعني هي حوشت، عملت حوشت 140 جنيه في ايه؟ لشراء مستلزمات بداية العام الدراسي خلال 14 يوم. فإذا كانت سميرة تدخر نفس المبلغ كل يوم، يعني هي كل يوم بتحوش مبلغ ثابت، يبقى هي كل يوم كانت بتحوش كام عشان حوشت 140 جنيه في 14 يوم؟ طيب المسألة دي قسمة، طب ليه مش ضرب؟ أولا لأن القسمة دايما يجيب لك الحاجة الصغيرة، مجموع الحاجة الصغيرة في الأول. هي حوشت 140 جنيه في 14 يوم، يبقى كل يوم كانت بتحوش كام؟ تقسم ال 140 على 14 يبقى 10 جنيه كل يوم. طب إذا كان سعر الفستان 500 جنيه وكان هذا السعر 4 أضعاف سعر الحذاء، يعني هي اشترت فستان ب 500 جنيه وجزمة، الجزمة تمنها أقل 4 أضعاف، يعني ال 500 دي عبارة عن سعر الحذاء اللي أنا معرفوش في كام، في مبلغ تاني يديك ال 500 جنيه 4 أضعاف، يبقى أنا هقسم ال 500 على 4 عشان يديني تمن الحذاء، 500 على ال 4. تمام؟ طيب عايز أقسم ده على ده، 6175 على 49، مفيش مشكلة. الأول تعال نحل اللي فوق. هو الراجل سعر الفستان 500 جنيه، السعر ده 4 أضعاف سعر الحذاء، يبقى أنا هقسم على 4. هقسم 5 على 4 فيها الواحد، 1 في 4 ب4، هطرح يديني 1، هنزل 0 بقت 10. 10 على 4 أقرب حاجة 2، 2 في 4 ب8، أطرح يديني 2، هنزل الصفر اللي بعد كده بقى 20. 20 على 4 فيها 5، 5 في 4 ب20، يبقى سعر الحذاء ب125 جنيه. طبعا لو ضربت ده في الأربعة هيديك ال 500 جنيه. بعد كده قال لي اقسم بعد إذنك 6175 على 49. 6175 على 49. هاخد أول رقمين أقسمه على أول رقمين فهيطلعوا أقرب حاجة 1. طبعا عمالين نكتب جدول الضرب، ومن جدول الضرب طبعا لأن كل شوية نكتبه. خلاص طلعت 1. 1 في 49 ب 49. أبدأ أطرح. 11 ناقص 9 2، بقى دي 5 ناقص 4 1. هنزل ال7. هيبقى أقرب حاجة ال2 ب 98. أطرح هيديك 29. هنزل ال5. هنا هيديك 5. 5 في 49 ب 295. طبعا أنا حليتها أسرع من الأول علشان خاطر أنا حافظ جدول الضرب، فهيبقى هنا خارج القسمة 125.
مسألة القسمة اللي قدامك فين؟ ممكن حد يقول لي ايه المسألة هنا؟ المسألة ان انا قسمت ده 250 و10 يعني 260. طب على كام؟ على ال 12 يديك كام الناتج؟ يعني الحل في الاخر هو فين الحل؟ ها؟ الله يفتح عليكم، كده غلط. ها الصح ايه بقى؟ برافو عليكم. بصوا معايا حضرات، دايما المسألة في القسمة الرقم ده هو الاساس بتاعي 3122، والرقم ده هو المقسوم عليه ال 12. خارج القسمة اللي هو اللي فوق، تمام، 250 و10 اللي هو 260. باقي القسمة اللي هو في الاخر خالص اللي هو ده 2. خليكم فاكرين ده كويس، لان هو ده احتمال يجي لك في الامتحان ان شاء الله. طب تعالى بقى ايه، طبعا احنا حلينا ده وحلينا ده. تعالى نحل السؤال الثالث عشان ايه نخلص، يبقى انا عملت اللي لازم في الباب ده، وحطيت الاسئله اللي مش ممكن يخرج منها الامتحان باذن الله. هنا بيقول لي وصل، لو انت حضرتك قسمت 619 على 56 يديك كام والباقي كام؟ فانا والله هقول له والله 619 على 56 هيديك 1 في 56 ب56، اطرح. المسألة دي شفناها قبل كده، هيديك هنا 4، فهنزل التسعة بقت 49، هيبقى 9 وإيه و40. 11 ناقص 6 معلش مش 4، 11 ناقص 6 5، بقت 59 على 16 فيها 1 في 16 ب56، اتفضل 3. يبقى يديك 11 والباقي 3. طب فين 11 والباقي 3 اهي ب. طب 1214 على 12 هتقسم يديك 101 والباقي ايه 2. طب تعال نشوف غيرها، مفيش تاني الامتحان كده خلاص. معقولة خلاص. طيب بكده نكون خلصنا الوحدة كلها على بعض. ان شاء الله الحصة الجاية الاخيرة في منهج نوفمبر هناخد الوحدة على بعضها، وحدة مهمة، وحدة ناس كتير بتشتكي منها. يا ريت نعمل شير ولايك للقناة. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بأكد خلصنا منهج المهارات المهنية، خلصنا منهج التكنولوجيا المعلومات، منهج الدراسات فاضل حصة هناخدها النهاردة، منهج العلوم فاضل حصة هناخدها النهاردة، منهج الرياضة فاضل حصة هناخدها بكرة ان شاء الله، منهج الدين هجمع فاضل 4 دروس من المحور الثاني هناخدهم كلهم على بعض في حصة واحدة عشان يبقى خلصنا منهج نوفمبر. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.